هالك هاد la robe اختي العزيزه، عندك بيتوتي الباك، بيتوتي ال BEM، عندك خرجه شابه، عندك موضة. شوفي، ما غاديش نهضر بزاف. هادي تنجمي تلبسيها في الدار à l'aise، تنجمي تخرجي بها ثاني très à l'aise. فيها décolleté وفيها ال à rayures، modèle شباب بزاف، روعه. demi-manches تاعها هبال بزاف. عندك انا كتوني هي les couleurs تاعها. خواتاتنا، هذه هي قنبلة الموسم. عندك موديل كي داير prix شحال؟ 200، باش ما نغلطش، 200 220، 220 الف فقط. هذا 220 mille، نعطيك une robe plein à rayures شابه بزاف، les poches والحزام، موديل شباب، les couleurs تاعها كاع روعه. عندك الموديل جاي واقف في cintre واقف. عندنا فيه ال rose، عندنا فيه ال noir، فيه ال bleu jean هاي تاعه، عندنا فيه ال vert kaki، les couleurs كاع شابين. عندنا فيه الباج وعندنا فيه ال bleu nuit. القفله مسقمه ما شاء الله، la finition شابه بزاف، الحزام. خواتاتنا، هاد الهضرة ما نهضروهاش، لك تجي وتشوفي. شدي شو عليا، شو الموديل، هاك تشوف الموديل بالخف. عندنا فيها ديكوتي وعندنا هو عندنا فيها demi-manche وعندنا فيها الديكوتي هاي تاعها ثاني. ال prix غير هو 220 الف، 220 mille. ها هو عندنا فيها les couleurs presque غير هما 220 mille. تدي une robe اختنا، هذه قنبلة الموسم، ما تراطيهاش اختي. ما تجيني شوية retard وتقولي لي ما لقيتش. اللي بغى السوق يبكر له، واللي بغى RR يصبر لعذابه. موديلات روعه هذو خواتاتنا، بهذا السعر ما تلقوهمش. شديتو عليا هذا le deuxième modèle 220 الف. غادي نعطيك le troisième modèle، ما نهضروش عليه بزاف. هذا ثاني في ال uni، ال prix تاعه راه ب 220 الف. نهضروا عليها هذه bien comme il faut. عندك la manche شحال كي تجي دايرة تاع الورده، لا تجي ب les boutons تاعها ton sur ton في ال V. عندنا فيها الحزام تاعها، une robe ما شاء الله، 220 mille. عندك les couleurs تاعها كي دايرين. عندنا فيها les couleurs كاع tendance، jaune citron، عندنا فيها الباج، عندنا فيها ال bleu nuit هاي لا، عندنا فيها ال vert، ال rose fuchsia، les couleurs كاع تاع صيف وكاع شابين. زيدي تبعي الثانية تاعها، عندك ال marron ناقد كي دايرة، une robe بحقها. هذه ثاني داير 220 mille، 220 الف. غادي نكملوا مع les robes دروك اللي هما ماشي حلقتنا، وغادي نروحوا les ensembles. خواتاتنا، عندنا 3 pièces وعندنا 2 pièces. 2 pièces كاع راه 250 الف. وري لي شو 3 pièces منا موديل كي داير واحد. تشوف منا محمد، عندنا فيه هذه تجي 3 pièces، يجي فيه او مخيطه، انا حاسبها 3 pièces، انا حاسب هنا تريكو. المهم façon تجي مخيطه، فيها gilet، فيها بونطالون، وهاد le haut معاه ثاني دار 280 mille. Les couleurs راهم les couleurs تاع هذا وراهم هما هنايا. les couleurs هادو ثاني كاع شابين. ال prix راه داير 280 الف. هذا 3 pièces يجي فيه gilet و pull و pantalon. عندك بونطالون ثاني تاعه كي داير، جاي في le lin، pas d'effet، large، بسم الله ما شاء الله. les couleurs تاعه كاع روعه. عندنا هذا ال rose بال bleu nuit، تبي معايا ال mariage تاع les couleurs. عندنا فيه كيما هكا ال beige بال noir، ال pantalon تاعه toujours. عندنا فيه البوردو كيما هكا بال beige، وال pantalon تاعه ثاني في البيج. هذا دار 280. عندي فيه deux motifs، راح تشوف معايا le deuxième motif ثاني روعه. عندك يجي فيه le haut تاعه، le gilet ما يجيش طويل كيما الاول، وعندنا فيه البونطالون ثاني دار 280 mille، 280 الف. والسلة العجيبة راه فيها البونطالون تاع 60 mille. كل يوم راهم يتوفروا les couleurs. عندنا فيه ال uni وعندنا فيه ال imprimé كيما هكا، 60 mille، 60 الف. تبعي معايا تشوف les couleurs تاع هاد le modèle. عندنا فيه ال vert، l'imprimé تاعه ما شاء الله، tissu ثاني toujours في le lin، voilà. عندنا فيه ال blanche neige كيما هكا، le haut ثاني يجي blanc، وعندنا هذا le gilet يجي vert cassé بال blanc، وال pantalon تاعه يجي بال blanc. عندك البونطالون تاعه كي داير، c'est bon. Outfit عالمي ب 280 الف، تدي شده فيها 3 pièces. الرابح الاكبر هو انت شاول اختي. كي نقول لك ارواحي تديري l'affaire، ارواحي ديري l'affaire، parce que هاد السلعة كي نحطها déjà بسم الله ما شاء الله حطيناها، درنا la vidéo، الناس تحوس عليها، وكي سقست عليها قال لك راهي في الكمال. تما هاد السلعة تلقاها من دروك حتى الغدا ان شاء الله. مرحبا بالجميع. ال prix دارت 280 الف. نروحوا دروك ل 250 mille. تبعي معايا، عند تبغي ال uni، تبغي ال imprimé. نشوفوا هذا ال modèle imprimé ثاني روعه، فيه plusieurs motifs. la liquette تاعه طويلة، les dames درناها spécial les dames. يجي فيه pantalon large samouraï. تبعي معايا les motifs تاعه. عندنا هذا ال motif، ها voilà la chemise تاعك تنجم تيتيليزيها في حاجة كاع اخرى. Les boutons manchettes في اليدين، عندنا les boutons en doré هنايا، رشمه شابه، style تاعها oversize. عندك le pantalon تاعها كي داير، شده عالميه. Prix تاعها دار 250 الف، 250 mille. ال pantalon هذا تاعه يجي في ال noir، ثم البونطالون يتبع le haut. ها هو عندنا هكا في ال bordeaux، وال pantalon تاعه ثاني في ال bordeaux. ال prix 250 الف، 250 mille. هذا ال motif الاول، وعندنا فيه le deuxième motif. تبع معايا السلعة والاناقه والسعر بلا ما نهضروا عليه، 250 الف. هذا عالمي، pantalon beige، la chemise marron dégradé بال beige. باغي نهضر وش باغي نخلي. عندك. في ال bleu ciel. ها ولا هذا يجي uni. عندك هاد les couleurs خواتاتنا، les couleurs كاع تاع الصيف و les couleurs مدروسين متقونين. عندك ال rose fuchsia تاعها كي داير بال bleu roi. هادو كاع 250 mille، كي ال uni كي ال imprimé. تما كملنا les modèles تاع ال uni، نروحوا دروك لل imprimé. هذا la chemise uni. تاعها. هذا. ها plutôt لل uni، la chemise تاعها اللي راهي très tendance. ها لا اللي تجي ب les pinces تاعها. عندك la chemise تنجمي تلبسيها كاع مع outfit كاع واحد اخر، مع بونطالون تاع الجين، مع كيما راكي باغي. ها voilà la chemise تاعه، ال pantalon toujours في ال samouraï baggy. عندنا فيه les couleurs روعه. ها ولا البونطالون تاعه يجي في ال large، c'est bon. عندنا les couleurs في ال bleu nuit، عندنا فيه ال vert kaki كيما هكا. وتتلا ال tissu هذا شري وعينيك مغمضين. عندنا فيه ال marron. ال prix 250 mille. عندنا هكا في هذا الموديل، هذا joli modèle. عندنا فيه البولو وعندنا فيه ال Yves Saint Laurent كيما هكا يجي ton sur ton. هما les couleurs تاعه. هذا الموديل راكم تعرفوه، ال prix دار 250 mille. ال pantalon يجي même couleur assorti مع la chemise تاعها. ال prix دار 250 mille. راه فيه les couleurs تاعها. عندك البونطالون يجي ب les poches، يجي هنا بال cordon تاعه، موديل ولا اروع. هذا دار 250 الف، 250 mille. عندك le dos تاع la chemise كي داير، les boutons en doré، col واقف، بسم الله ما شاء الله، 250 mille. عندنا هكا في Yves Saint Laurent ثاني راه فيه plusieurs couleurs. تما غير ال motif اللي يتبدل، هو motif modèle واحد، غير ال motif اللي يتبدل. شوفوا les couleurs كاع شابين وكاع روعه. بونطالون باينة يجي baggy، وهذا large تاعو. la chemise تجي في ال simple 250 الف. عندنا هاد le modèle، تما وريت لك، راني موريوات سبعة ولا ثمانية تاع les modèles، modèle ما يشبه الخوه، السعر كاع كيف كيف، tissu كاع كيف كيف، موديلات روعه. عندنا هذا يجي بال gilet، تتحس بها gilet، هي la chemise فيها les boutons invisibles، ال col بسم الله ما شاء الله، تتربط على le côté اللي راهي très tendance. la liquette تاعه تجي طويله. بونطالون بلا ما نهضروا عليه. les couleurs تاعها وراهم les couleurs، هما les couleurs تاعها. عندك تبع معايا les couleurs: rose fuchsia، bleu ciel، هذا burgundy، ال vert. كيما تظني تصيبي باذن الله عز وجل، تخرجي منا وانت فرحانه. 250 الف، 250 mille. شوف باقي اللي مازال ما فوتش، باقي لنا هاد le joli modèle. دقيقة تشوف باش نجيبو الموديل. روح شوف مني منا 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 منا، هيا روح شوف منا. هذا ما نهضروش عليه بزاف. تبع، قرب قرب قرب، شوف وتتنا نزلوا علينا غير شوية منا باش ما تخرجوش la vidéo، الله يخليكم. bon، عندنا هنا تخرجي بهذا، يعطيك كيما راك، يعطيني كلمة على اريئه، زقي الحاجة باش تسمعوا كاميرا. انا كنت la première à être cliente هنا عندك. ça fait plaisir. من وينتا؟ كنت فوق 3. هي هذه cliente مسكينه، بسم الله ما شاء الله، راهي في 3 ans. ايام كنت لابسه جلالو. الله يبارك، ما شاء الله، مرحبا بك madame، ça fait un grand plaisir. ونبغيك. ربي يحفظها. راكي شتيها live دروك. تجلب راكي شتيها live. مرحبا بك مدام. الله يبارك. الله يطول، الله يعطيك الخير، يطول عمرك. bon، نهضروا على هذا le modèle. هذا يجي فيه pantalon plissé. هذا وحده راه يدير 200,000، 200,000، 220,000. انا جبتها لك ensemble، chemise plus pantalon plissé اللي راه très tendance، والسعر تاعه دار 250 الف. هذا تما رابحه شوميز، عندك بونطالون اللي راه tendance كي داير، هذا اللي يجي plissé و large بالبزاف، c'est bon. ها هذا وحده راه يدير 220 mille. انا جبتها لك ensemble complet ب 250 الف، 250 mille. راه فيه les couleurs عجب، كاع les couleurs d'été. tissu تاعه le lin crash، ها voilà، وفيه les couleurs كاع شابين. هذا 250 الف. خواتاتنا ما تراطوناش l'occasion، هذه السلعة شابه بزاف تاع الصيف بسعر imbattable 250 الف. كي نقول لك 250، كاع الناس يعجبها السعر وكاع الناس غادي يعجبهم الموديل. تما اللي تكوني من الاوائل باش تحكي على la couleur اللي كي باغيتها والموديل اللي راكي باغيته. اللي بغى اري ار يصبر العذابه. مرحبا بالجميع خواتاتنا، رانا محلولين من الساعة 9 صباحا لغاية الساعة 8:30 مساء، كاع ايام طيلة ايام الاسبوع. زيد ولا ثاني مرة فارسو في زبيده عند la mairie تاع سيدي سنوسي. مرحبا بالجميع. الهمه والشان تلقوها عندنا، والسعر كما تبغوا نتوما. طيب.